هلا، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اخباركم؟ يا ربي الكل بخير وصحة وعافية. طبعا اليوم قلت خلي اروح للجيم يعني ويا المغرب وارجع، يعني ما عندي شي هواية اليوم، تمارين ظهر، فهذا اليوم اني ما اطول بيه، فقلت اروح ويا المغرب. فشوف الدنيا لا تمطر ولا تنث، هيجي نثخة حلو خفيف، شلون مطر حلو بس مو قوي. ايش نختار؟ نختار المصعد لو نختار الدرج؟ يلا خلينا نختار الدرج احسن. شوفوا هسه اشوفكم عيادة الدكتورة مي، كلش خوش دكتورة. شوفوا هنا بهذا الطابق عيادة الدكتورة مي شوقي، والطابق الثاني ب عيادة الدكتورة أريج مال أسنان. جميل وأريج. وكان نوصل للجيم وال class بادي، يلا بيخالف. شوف هسه كملت من الجيم وحنروح انا وصديقتي للسفير على مود نشوف شكو ماكو ونشتري بعد الشغلات يعني، والدنيا بعدها مطر. يلا ها كملين لو نرجع؟ ها هذا هو، ماكو سفير لعد. ها اي مطر، اي مطر. لا لا مطر يعني قوي، بعد شوية يجوز يصير بعيغة حتغرق. اي مع السيارات كلها طيانة. طبعا همزين رجعت اليوم من الجيم من وقت، لان لقيت حوراء تنتظرني على مود نحول الغرفة مالتها. شوفوا حنحول الكنتور، احنا كنا قاسمين بين الهول، مسوين هيك قاعدة هنا للأطفال ومسوين الغرفة، فهسه قررنا انه نرجعها، بس هالمرة نخلي الكنتور من هاي الجهة. زين ونشوف شلون نحورها ان شاء الله، واشوف وياكم بالنتيجة النهائية. هنا أنا وصلنا لمرحلة انه قام ما يتحرك بعد، هذا هو لازم انقاذ يعني، فيجي عبودي ابني هو اللي حيكمل الكنتور هيجي يدفعه لين ما نقدر، يعني ثقيل ثقيل ثقل مو طبيعي. يسوي عضلات. يلا يلا ادفع. شوفوا هسه حشوفكم الغرفة شلون سويناها ونتيجتها النهائية. طبعا تغيرت كليتها، كان الكنتور هيك قاطع بالنص زين، والحمد لله هسه كلها هاي يعني اني هيك اختاريت يكون التصميم مالتها. وهاي النفخات كان عيد زواجهم، فخلوا هاي النفخات وقعت نصها وبقت نص، يلا ما يخالف. زين وهاي من هنا هيك صار، وهاي القليولة الدواشة خليها هيك احتياطا يعني هسه هالفترة ان شاء الله يعني تترحل. زين وهيجي ترتب كل شي. زين وجتي دواشة، طيني هاي شنو بيدك؟ شنو هاي؟ شنو هاي بيدك؟ طيني طيني طيني. إيه شنو الطيالي؟ The sun in the sky means they've lost the advantage of darkness. We've been tracking the lions all morning. We just saw them come across right here. Stop, stop. It's the lions. It's the lions. The Something has clearly changed. Okay عيني.